ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك بحر من آمال، شط لجميل الأحلام. ليس الدين كما تخشاه، ذا ممنوع ذاك حرام، فالإسلام. مساء حبيباتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير والصحة تاعكم لاباس. وصفتنا اليوم طاجين الحلو على طريقة مامتي. بسم الله، نبداو بالوصفة تاعنا. هنا بعد ما غسلت الفواكه المجففة رايحة نديرلهم ماء سخون ونخليهم مريرة، ومن بعد نشللهم ونبدا بالوصفة تاعي. هنايا البرقوقانية راح نشللها مليح، وبعد ما نشللها رايحة نعاود نديرها في الكاسرونة وحدها، نديرلها الماء ونخلي عليها فوق النار تطبخ حتى نحس باللي البرقوقة تاعي نفخت، راح تبان بلي تنفخت حبة البرقوقة. رايحة نطفي عليها ونزيدها الحلو. علاه ندير البرقوقة وحدها؟ بيها تطلق الكحولة هي والكرموس وكلش، لا بيها درتها وحدها. هنا راني بعد ما زدت لها الماء سخون نديرها تطبخ. هنا الفواكه المجففة تاعي بعد ما درت لهم الماء سخون نفرغ الماء سخون تاعهم. بسم الله، نبدا في الوصفة تاعنا. ندير الفواكه المجففه هي الاولى. البنات عندي هذا الطباخ عزيز عليا حاله، جاني في جبتو لي طفلتي الله يذكر على خير، جابتو لي ملي كنت ساعة نمري في داري ولسه ما عندي حتى حاجة، جابتو لي مش cadeau، جابتو لي هاك محسوب باش نهارها كنت محتاجاته. وهنا راني درت الفواكه المجففه تاعي، ودرت ورقة رند ونجمه الارض، ودرت قرفه وشوية عرق اصفر. ما تستغربوش البنات من العرق الاصفر، انا ملي شفت لقيت ماما دير العرق الاصفر درتو. هنا راني درت مغرف كبيرة زبدة، ونبدا وندير الماء سخون. شوفوا البنات، هنا بعد ما درت الماء سخون راني درته فوق النار. شوفوا هاي البرقوقه تاعي تطبخ، والطاجين الحلو تاعي ثاني يطبخ وحده. نخليهم يغلو مليح وندخلوا في بديل شباح الصفراء. البنات انا عندي هذا بديل شباح الصفراء طول نديرو، عمري ولا درت شباح الصفراء، نحسهم حاله مكلفين يا اخي. هذا البديل تاع شباح الصفراء شفتو عند وحده الله يفتح عليها ان شاء الله، رحت سقسيتها قلت لها كيفاه راكي ديريهم، وراتني la recette وراني وريتها لكم نفيدكم ونستفاد. المهم مش عيب اننا نسقسوا ولا حاجة، عادي اي وحده تعجبها حاجة تسقسي عليه. المهم هنا درت كاوكاو و la vanille و l'arôme، لاني راح ندير بياض البيض وشوية حسيتها غريبة اني نديرو في الحلو، على بها راني كثرت la vanille. المهم هنا نخلط بياض البيض تاعي ونطم به الكاوكاو مرحي، طميه عادي كانك ديريه في الكاوكاو تاع البقلاوه عادي، لازم يعود شوية ماهوش جاري وماهوش جامد، هاك ماهوش قصدي ماهوش يابس. هنا راني زدت، هنا حسيت شوية جاري زدت شوية كاوكاو وراني نطم فيه. شوفوا كيما راكم تشوفوا في القوام يولي عادي يتجمل معاكم. مش لازم يولي يابس نزهه ولا مرخوف، لانه حتى كي يولي جاري ما يجيش ما يشدش. هنا راهم شوية عذبوني بيما فندير كاوكاو بالقشور تاعو، وهذه المرة درتو بلا قشور. هنا يعني نكربعهم هكذا كاين بهذا الشكل، ونديرهم في الحلو تاعي. ما يطلقوا بنا، ما يتفتحوا في الحلو، ديريهم وانتي مهنية، وشكلهم ولا اروع. هنا مسكوت حلو، جاني الفيديو طويل على بيها ما درتهاش، راح نديرها في فيديو واحد اخر. ها هو عندكم الحلو تاعي هو يطبخ. البرقوقه هاي ثاني بعد ما نفخت وطبخت مليح. هنا كي نحس شوية الفواكه المجففه تاعي شوية بدا يتنفخوا ودخلهم الطياب، باش نبدا ندير السكر. ما نديرش السكر كامل في الاول. هنا راني درت كاس سكر، وهذا نصف كاس، درت كاس ونصف. شوفوا البنات، انا بعد ما تعسل شوية وبدا يدخل العسل يعقد شوية، راح نزيد البرقوق. شوفوا البنات كيفاه نفخت زين. هنا خلاص اكيد مش راح تطلق الكحول هذيك، هكا لازم نديرها طيب مع العسل باه يدخلها شوية بنت الحلو. هنا راني جيت بعد ما غلى شوية، راح ندير فيه بديل شباح السفرة تاعي. شوفوا هنا كيما راني ندير كيما هاك، ديريه وقطع عليه وخليه يطبخ، مستحيل يتفتح وبنتو تهبل. والمشكلة انه بسيط، لا لوز لا حتى حاجة، عادي عندك شوية كاوكاو بياض البيض وكربعي وديري، ما تعيش كاع روحك وتجيبي لوز وتطبعيه وتحيري فيه وتخافي ما ينجحلكش كيما هكذا كاين ولا اروع. شوفوا البنات هنا بعد ما تغلى لي شوية، شكله يهبل. هنا البنات بعد هنا راه قريب يوجد، ملي تبدا هذا الرغوه اكيد بحسب راه العسل راح يعقد، وريحه الدار تهبل بالقرفه والصوالح. اصلا بنة رمضان في طاجين الحلو، ريحته تولي معمره الدار. هنايا بعد ما وجد الحلو تاعي راني جيت نقدم فيه. البنات شوفوا المسكوت تاع الحلو راني ما درتهاش بيها، الفيديو جاني طويل الحالة اللي بيها خليتها الفيديو واحد اخر. وهنا احنا عندنا ماما تدير المزهر وتكثر، هنا راني قللت درت زوج مغارف برك. المزهر ديرو على حساب الرغبة. هنا راني جيت نشمخ في المسكوت تاعي بشوية، بعد لقيتها والو ما تسلكش، ايا دخلتها كامل في الحلو وخرجت، وجبنتها حاله زينة بيها المزهر. حتى المسكوت فيها المزهر، بنتها ولا اروع. لقيتها ما تسلكش، هي دخلتها في الحلو كامل. هنا نزين معكم الصحن تاعي. البنات هنا وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى تعجبكم الوصفة وتشتركوا في القناة وتفعيل الجرس وجام زينون كيما نتوما وتعليق يهبل كيما نتوما. في امان الله وحفظه، مع السلامة.